عليكم جميعا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله بحول الله. اليوم غادي نخصصوا هذا الفيديو هذا لتلاميذ السنه الاولى والثانيه بكالوريا علوم رياضيه. خاصهم يكونوا يعني عارفوا مزيان كيفاش يستعملوا هاد لي دو سامبول، لو سامبول ديال لا سوم اي لو سامبول ديال لو برودوي. يعني من الحويجات المهمه اللي خاص يكون تلميذ علوم رياضيه يكون متمكن منهم 100%. وهذا الفيديو هذا ايضا موجه للتلاميذ اللي باغيين يدوزوا لي كونكور ديال لي زيكول، يعني مختلف الشعب، حتى هو مفيد لهم مزيان لانه غيعاونوا مزيان باش يفهموا هاد لي سامبول اكثر. اذا اول حاجه نتعرفوا على لو سامبول ديال سيغما، يعني ديال لا سوم. نشوف اول حاجه لو سامبول هذا مباشره كنقدر نرمز ليه باش بزايد، هذا كيعاون باش ندير الزوايد تو سامبلومون. اذا غناخذ مثلا هاد السيغما ديالنا الون دو 0 جيسكا اي ان. بالنسبه لهاد لي فاريابل هذا اي كنقدر نعوضو ب كا، نقدر نعوضو ب نابورت كيل فاريابل، لانه كتسموا لي فاريابل ميت، كيتسموا لي فاريابل ميت. فوالا دونك ناخذ مثلا ندير واحد الفاريابل اللي هو اكس اي، لي ديبون ديالنا لي ديبون دو اي. فوالا بالنسبه لهاد العنصر التحتاني كيتسمى لي لا بورن دو ديبار، وهذا كتسمى لي لا بورن داريفي، لا بورن داريفي. متفقين؟ في حين ان لا بورن دو ديبار كيكون صغر او لا كيساوي لا بورن دو داريفي. متفقين؟ اذا تو سامبلومون كيفاش نقدر نعبر على هذه بكل سهوله؟ هي لا سوم دو اي variant de 0 à، يعني كتبدل لي من 0 جيسكا ان ديال من دي اكس. تو سامبل فاصل. يعني كيفاش نقدروا نرمزوا هذا بكتابه اخرى؟ ان هاد سيغما دو اي جيسكا اي ايكال ان ديال واحد اكس اي، بكل بساطه كنبدا هاد لو فاريابل اي كنبدا نعوضو في هنايا. بطبيعه الحال هنايا اي ينتمي الى، يعني ملي غادي ننطلق ليا اي ياخذ لي عنصر 0 اش تبع 0 1 2 3 4 حتى لاش حتى الان بكل بساطه. اذا بمعنى هنا كنبقى ندير غير زوائد ما بينات اعداد ديالي. فوالا تو سامبلومون لاحظت معايا مزيان، نعوض اول مره باش بزيرو، كنعوض اي باش بالزيرو تولي عندي اكس انديس 0. المره الثانيه نعوض بواحد تولي عندي اكس انديس 1 اكس انديس 2 جيسكا اكس انديس 1. اخر عنصر عندي في هذه المجموعه في هذا لونسومبل هو ان بكل بساطه. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد السيغما هذه. نعطيكم دي زيكزومبل باش تفهموا اكثر هاد القضيه. ناخذ اكزومبل. exemple sigma de i de 0 jusqu'à 3 مثلا ديال i. غادي نحب ندير 3 يعني i ايكال 3، يعني i كتنتمي ليا فين؟ كتاخذ لي الاعداد من 0 1 2 حتى 3، يعني كتبدا من 0 توصل لي 3 تو سامبل. يلا دابا عوض معايا i باش نعوضوها بالزيرو. بطبيعه الحال نديرو زوائد، الا عوضت بالزيرو تعطيني 0. الحاله الثانيه نعوضها باش بواحد، الحاله الثانيه نعوضها بجوج، والحاله الاخيره نعوضها ب3. الى حسبت هاد الكالكول ديالي تو سامبلومون، اذا 1 بلس 2 سي 3، 3 بلس 3 سي 6 فاسيلمون. متفقين؟ كنتمنى تكون وضحت لكم مزيان الفكره هنايا بشكل مزيان. ونعطيو دوطخ اكزومبل. مثلا الاكزومبل الثاني لا سوماسيون ديال جي الون دو 3 جيسكا جي الون دو 7 باغ اكزومبل. مثلا نبداو هنا، مثلا نديرو غير 5، نديرو هنا 2 ديال من مثلا ديال جي او كار تو سامبلومون. جي ما كتنطلق ليا جي، قلنا ها هي لا بون دو ديبار دو 2 7 3 4 نوصل حتى 5 تو سامبلومون. دونك اول حاجه نعوض جي باش ب 2 2 على بويسونس 2 بلس 3 على بويسونس 2 بلس 4 على بويسونس 2
plus 5 à la puissance 2. Facilement. وندير الحساب ديالي بكل سهولة. 2 à la puissance 2 c'est 4 plus 9 plus 16 plus 25. ونجمع الحساب. إذا غندير لو كالكول ديالي تو سامبلومون كنحصل على اش تساوي فوالا 13 plus 16 plus 25 est égal 54 tout simplement. صافي مزيان. دونك ندوزو مباشرة لي ريغل دو كالكول ديال لي سوم. سي تري سامبل وكيعاوني بزاف في الحساب. لي ريغل نشوفو لي ريغل دو كالكول. فوالا أول ريغل tout simplement بالنسبة للريغل الأولى la somme de i de 0 jusqu'à n ديال واحد مثلا ديال a x بطبيعة الحال a appartenant à r étoile. نعتبرو a ينتمي إلى r étoile. فوالا بغينا نديرو لا سوم ديال هاد سيغما tout simplement خاصك تقول لي هي a multiplié par le sigma de i de 0 jusqu'à n ديال واحد x. بالنسبة لا بروف ديال هاد الريغل هادي سي تري سامبل. بروف sigma de i de 0 jusqu'à n يعني est égal à n ديال واحد a x i. كيفاش كنديرو هي a x0 plus a x1 plus a x2 jusqu'à a xn, n'est-ce pas? C'est très bien. كنلاحظ عندي لو فاكتور كومون اللي هو a. إذا a مضروبة فاش x0 plus x1 x2 jusqu'à xn. هادي فاش كنفكركم أول حاجة بدينا بها فوالا هي لا سوم لي سوماسيون دو 0 jusqu'à n ديال واحد x i. فوالا انتقلنا وصلنا هنا تو سامبلومون. كنلاحظ بالنسبه لهاد السوماسيون هادو كيسهلوا لي بزاف لو كالكول، كيسهل لي بزاف، كتبان لي الخدمه ديالي واضحه مزيان متفقين. اذا ناخذ اكزومبل على هاد الريغل. اكزومبل مثلا لا سوماسيون ديال 3 ديال واحد i 3 i et allant de 0 jusqu'à 4 par exemple. Voilà tout simplement هي قلنا اش هي 3 سيغما ديال i de 0 jusqu'à 4 ديال i اللي كتساوي هي 3 ملتبلي باغ اش قلنا i فين كتنتمي هي i تاخذ 0 1 2 3 حتى الرابع. متفقين؟ دونك هي 0 plus 1 plus 2 plus 3 plus 4. دونك تعطيني هنايا 3 plus 3 c'est 6 6 هادي تعطيني 10 n'est-ce pas c'est 30. دونك سيغما ديال هادي هي 30 tout simplement. متفقين؟ كنتمنى تكون وضحت لكم الفكره مزيان هنايا وبانت لكم هاد لا ريغل هادي وتعرفوا تطبقوها بشكل جيد. ندوزو مباشرة لا ريغل نيميرو 2. لا ريغل نيميرو 2 سي تري سامبل اوسي. طبعا الحال ندوزو شويه لي فاريابل. قلنا لي فاريابل بحال ك الون دو 0 جيسكا ان ديال اكس اي بلس ايكغيك. هنايا فوالا كنت عندي الحق نقسم السيغما اولا لا سوماسيون ديالي دوكا باردون. هنايا درنا كا خاصنا نبقاو نحتفظو بالفاريابل ديالنا اللي هو كا. سي تري امبورطون يعني باش عنده علاقه باش الفاريابل ديال اللي عندي باش عنده علاقه بك. اذا دوكا الون دو 0 جيسكا ان ديال اكس كا بلس فوالا صافي بلس سيغما دو كا دو 0 جيسكا ان ديال y كا tout simplement.
La preuve, c'est très facile. Preuve. K allant de 0 jusqu'à n, il y a xk plus yk. Voilà, tout simplement, il y a x0 plus y0, x1 plus y1, xn plus yn. دابا انا غادي الحق نقرب لي زيكس هاد بعضياتهم، هي x0 بلس x1 جيسكا xn بلس لي زيكراك تا هما نقرب لي بعضياتهم y0 بلس y1 جيسكا yn. فاصل، سي تري بيان. فوالا، هادي اول حاجه بدينا بها تو سامبلومون، هادي هي سيغما allant de k allant de 0 jusqu'à n ديال xk plus sigma allant de k allant de 0 jusqu'à n ديال y. صافي. فوالا، كنتمنى تكون وضحت لكم الفكره مزيان. وغندوز مباشره لا ريغل نيميرو 3 سو كي تري امبورطون بالنسبه لا ريكيرونس، كيستعمل بزاف في البرانسيپ دو ريكيرونس، مهمه جدا. فوالا لا ريغل نيميرو 3 هذه غتبقاو تستعملوها دائما في لا ريكيرونس. اش كتقول لي؟ كتقول لي ودي لا سوماسيون دو i allant de 0 jusqu'à n plus 1 المهم كيفون ديال واحد x i تو سامبلومون. شحال كتساوي لي هادي؟ بكل بساطه غنبدا نحسب من i دو 0 jusqu'à n، ها هي لا سوماسيون دو 0 jusqu'à n ديال x i. ولكن نورمالمون السوماسيون ديالي علاش حابسه حتى n بلس 1، عندي الحق ندير x انديس n بلس 1. فهاد اتونسيون هنايا، وشد معايا مزيان هاد الخاصيه هادي بزاف، شدها مزيان كوم الفو. صافي، نديرو لا بروف ديالها. بروف لا سوماسيون دو i دو 0 jusqu'à n plus 1 ديال واحد x i تساوي x0 x1 x2 jusqu'à xn تالاش تاع n plus 1 plus x indice n plus 1 لسبا. متفقين؟ يكفي انني نجمع ديك بحالها. فاش كنفكركم هذه لاحظت معايا مزيان، دائما كنرجعوا ديك القضيه اللي بدينا بها في الاول. شكون هي هذه؟ هذه هي سيغما دو الون دو i الون دو i allant de 0 jusqu'à n ديال x i plus x plus 1 x indice n plus 1 tout simplement. فوالا، كنتمنى تكون وضحت لكم الفكره بشكل مزيان. غندوز مباشره نعطيكم دي زيكزامبل برانسيپ دو ريكورونس غنطبقوا فيه هاد لا فورميل هادي بشكل جيد باش تفهموا يعني الاهميه ديال هاد الخاصيه هادي، ويعني وكيفاش تقدر بالسهوله، يعني سهوله هاد لي سامبل هادي فاش نبين شي ايغاليتي بالنسبه برانسيپ دو ريكورونس. يلا خذوا معايا ليكزامبل. هو الاول اكزامبل montrer par la récurrence que quel que soit n appartenant à n, la sommation de i allant de 0 jusqu'à n de i égale n plus 1 sur 2. دونك كلشي كيعقل على برانسيپ دو ريكورونس. قلنا اول حاجه كنديرو انيسياليزاسيون، كنديرو بوغ ان ايكال 0. بوغ ان ايكال 0 علاش خدينا ان ايكال 0؟ لان نورمالمون هنا عندي ابارتون ان تو سامبلومون، يعني لا سوماسيون ديالي واش غدا دو اي دو 0 يعني باش نعوضها جوسكا 0 ديال ندير واحد اي نبدا من 0 وصل 0 بمعنى ان اي غتاخد هي 0 اي نعوض ان قلنا باش ناخد 0 facteur de 0 plus 1 sur 2 est égal à 0. Voilà, à des propositions vraies. Proposition vraie pour
n égale à 0. Très bien. Donc قلنا ندوزو البوان الثانية اش كنقولو فيها supposons que داكشي باقي عاقل supposons que quel que soit n appartenant à n اش غنسيبوزي ان هاد لا سوماسيون صحيحة. اش غادي نمونطريو montrons que عقل معايا لا ريداكسيون سي تري امبورطون montrons que اش غادي نمونطريو quel que soit n appartenant à n اشنو قلنا نمونطرو اش بالنسبه ل n بلس 1 فين عندي n فين بات لي n نعوض ب n بلس 1 هادي كانت هنا غندير لنا n بلس 1 سي تري بيان ديالنا ديال اي ما كنهضرش مع الفاريابل ديال اي كتساوي هنا سور 2 هنا n نعوضها ب n بلس 1 فاكتور هنا نعوض ب n بلس 1 بلس 1 هي n بلس 2 اذا في الاخير خاصني نوصل لهنا تو سامبلومون غادي نمسح السبوره الفوقانيه وتبعوا معايا مزيان لا ميثود كيفاش غادي نتعامل مع هاد النوع ديال هاد السؤال هذا. فوالا سويو معايا انا غندوز مباشره ننطلق من هاد المعطيات ننطلق من هنا او هنا غندير سوا n appartenant à n la sommation de i allant de 0 jusqu'à n plus 1 ديال رجعوا معايا دابا الخاصيه اللي كنا درنا دابا مؤخرا اش قلنا غنحسب من 0 حتى ل n ها هي لا سوماسيون allant de 0 jusqu'à n ديالنا ديال اي قلنا زائد اش اي باش كنعوض في هذه الحاله n بلس 1 زائد n بلس 1 بارفي مزيان. ولي دابا هنايا شكون هو هذا ماشي هو هذا فين هو ها هو لا سوماسيون دو اي دو 0 جيسكا ان ديال واحد اي كتساوي ان عامل ان بلس 1 اذا هذه غنعوضها بهذه هذا كتسمى هي ليبوتيز دو ريكورونس اذا غادي نرجع ليه اذا اش كيساوي لي اذا هذه كامله هي هذه غادي نعوضها بان عامل ان زائد 1 ان عامل ان زائد 1 سور 2 بلس ان بلس 1 سي تري بيان. دونك هنايا واحد المقامات بشكل بسيط جدا واحد المقامات المقام واحد هو 2 n فاكتور دو n بلس 1 بلس 2 فاكتور دو n بلس 1 كلاغ كنلاحظ عندي واحد الفاكتور كومان اللي هو n بلس 1 إيكال n بلس 1 فاكتور لمن n حيد هذا بقى ليا 2 بوان. اش كتلاحظ وصلت لي الان ان هاد لا سوماسيون جيسكا ان بلس 1 ها هي فينايا كتساوي ان بلس 1 عامل ان بلس 2 ان بلس 1 عامل ان بلس 2 لو 2 سور 2 تو سامبلومون. اذا في الاخير وصلت داكشي لاحظتوا مزيان ان هاد لا سوماسيون هادي كتستريكتو ليا الخدمه ديالي بشكل جيد مازال سي تري بيان. مباشره غندير دابخي لو برانسيپ دو ريكورونس اون الى النقطه الاخيره d'après le principe de récurrence, quel que soit n appartenant à n, la sommation de i allant de 0 jusqu'à n, ديال i راه هي n عامل n plus 1 sur 2. كنتمنى تكونوا سويفيتو معايا مزيان لي زيتاب كيفاش خدمت هاد النوع ديال التمارين اللي مع لا سوماسيون. نزيدو نعطو اون اوتر اكزرسيس باش نفهمو اكثر هاد القضيه هادي. فوالا خذوا معايا ليكزرسيس هذا هو تري سامبل. Voilà, quel que soit n appartenant à une étoile, quel que soit, on montre quel que soit n appartenant à une étoile, la sommation de P allant de 1 jusqu'à n dial P multiplié par 2 à la puissance P moins 1
égale à 1 plus 2 à la puissance n multiplié par n moins 1. Montrons que par récurrence. Et tout simplement, pour n est égal à 1. Et pour n est égal à 1. Il y a la sommation de P allant de 1 jusqu'à 1. لاحظوا مزيان اللي كندير بي خاص يكون عند الفاريابل تا هو بي ديال بي عامل من لي 2 ا بوسونس بي موان 0. اذا نعوض باش نعوض دابا بي باش بواحد ياك التفخيم تولي عندي اش واحد مضروبه في 2 ا بوسونس 0 هي 1 تفخيم اي نعوض ليها ان باش نعوضها بالواحد تولي عندي واحد زائد 2 على بويسونس 1 مضروبة ليا فاش في 1 موان 0. 1 موان 0 سي 0 دونك هذا كامل يمشي ليا 0 تبقى لي فقط تساوي 1 إيكال 1 فري بروبوزيسيون فري بور n est égal à 1. متفقين؟ غنحاول نمسح السبوره باش يبقى عندي ليسباس. دونك غندوز مباشره للبوان التالي ان سيبوزون كو مونطرون كو ياك متفقين. دونك هذه بالنسبه للانيسياليزاسيون مكاينش فيها مشكل. فوالا اش غادي نديرو؟ دونك سيبوزون كو quel que soit n appartenant à une étoile, la sommation de P allant de 1 jusqu'à 1 de P multiplié par 2, P moins 1 égale à 1 plus 2 à la puissance n moins 1 est vrai. Montrons que quel que soit n appartenant à une étoile, صافي ان هاد القضيه هادي دابا غنعوض باش بالنسبه ل n plus 1 P allant de 1 jusqu'à n plus 1 ديال P de P moins 1 égale غنعوض دابا n plus 1 ها هي plus 2 هاش عندي n غنعوض دابا n plus 1 مضروبه ليا فاش n plus 1 moins 1 سي n tout simplement. دونك هادشي اللي خاصني نوصل ليه كلار. اليزا ننطلقوا من هنا نوصلوا للجهه الاخرى متفقين. اذا اون سوا ان ابارتونون ا ان étoile دائما كنبدا بسوا ليكن اشنو عندنا لا سوماسيون دو بي دو 1 جيسكا ان بلس 1 ديال بي فوا 2 على بوسونس بي موان 0. اجنو قلنا غادي ندير لا سوماسيون ديال بي ايتيكال 1 حتى الان الاخرى غادي نعوضها هنايا n plus 1. دونك لا سوماسيون ديال p égale à 1 jusqu'à n ديال p fois 2 la puissance p moins 1 plus دابا باش غنعوض p غنعوضها ب n plus 1 فين بات لي p غنعوضها ب n plus 1 هنا عندي n plus 1 مضروبه ليا فاش هاي n plus 1 مضروبه ليا في 2 à la puissance n plus 1 moins 1 à la puissance n. C'est très bien. فاش كتفكرك هادي p allant de 1 jusqu'à n ديال p multiplié par 2 à la puissance p moins 1 ماشي هي هادي؟ إذا غنعوضها بهادي tout simplement. غنزيد نمسح السبورة الفوق. C'est très bien. إذا la sommation ديال p allant de 1 jusqu'à n plus 1 ديال p multiplié par 2p moins 1 égale وباش نعوض هادي باش ب 1 plus 2 à la puissance n عامل لي n moins 1 plus هادي باش نعوضها شكون هي هادي اللي كاينه هنا غنزيد عليها اش زائد n plus 1 facteur de 2n tout simplement. كلاغ هنايا
اشنو غادي ندير؟ عندي واحد العامل مشترك اللي هو شكون؟ اللي هو 2 ان اللي غتساوي 1 زائد 2 على بويسونس ان. عامل لمن لان موان زان بلس ان بلس 1. متفق معايا؟ هذه سامبليفيكاسيون غتبقى عندي هي 1 بلس 2 على بويسونس ان multiplié n plus n هي 2 زين. سي تري بيان. فوالا هنايا كنلاحظ عندي ميم باز، وهنايا عندي 1. دونك عندي الحق نجمع l'exposant هي 1 plus 2 à la puissance n plus 1 multiplié par n. وأخيرا وصلنا للجواب ديالنا. ها هي 1 plus 2 à la puissance n plus 1 multiplié par 2. Facilement. C'est très bien. كنقول في هذه الحالة راني ساليت لا ديمونستراسيون ديالي بكل بساطة، وغادي ندير لو بوان الأخرى. D'après le principe de récurrence on a كذا وكذا. دونك بوان الأخرى كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان من هذا ليكزامبل هذا. فوالا وغندوزو مباشرة دوطخ اكزومبل باش تفهموا ثاني اكثر، باش نزيدو نفهموا اكثر هاد لا سوماسيون اللي كتخلع بزاف بنادم متفقين، كتخلع بزاف ديال العناصر ديال التلاميذ كيلقاو معاها مشكل. نعطيو اون اوتر اكزومبل. فوالا اخر اكزومبل في السوماسيون. montrer que quel que soit k différente quel que soit q, quel que soit q différente de 1, quel que soit n appartenant à n, je vais montrer la sommation de k allant de 0 jusqu'à n dial q à la puissance k égale 1 moins q à la puissance n plus 1 sur 1 moins q. علاش داروا لنا q différente de 1 باش ما يكونش عندي في لو دينوميناتور ايكال 0. هي بالنسبه للانيسياليزاسيون راها تريفيال، ما كاينش واحد اللي لقى فيها مشكل. غندير فقط بور ان تيغال 0. دونك غتلقاكم هذه صحيحه. غندوز مباشره دوزيام بوان. supposons que quel que soit n appartenant à 1, je vais supposer qu'on a q allant de 0 jusqu'à n dial q à la puissance k égale à 1 moins q à la puissance n plus 1 sur 1 moins q. Clair. Et montrons que لاحظتوا مزيان هاد بالنسبه لابروف ديال لا ريكورونس سي سيستيماتيك، هادشي كيبقى غير يتعاود. فوالا montrons quoi quel que soit n appartenant à n, la sommation de k égale à 0 jusqu'à n plus 1 de q à la puissance k égale 1 moins q à la puissance 2 على 1 moins q. كان عندي n plus 1 درت واحد n plus 1 هي n plus 2. إذا هادشي اللي خاصني نمونطري. متفقين؟ إذا غنضرب من هنا ونوصل داكشي اللي بغاو في الطرف اللي على اليسار. فوالا نحاول نمسح الصبر الفوق باش يبقى عندي اسباس. بطبيعة الحال خاصني نستغلها لأن كيتسمى ليبوتيز دو ريكورونس اللي غادي نستغلو. دونك ننطلقو من هنا خاصني نوصل لهنا. لا سوماسيون دو k égale à 0 jusqu'à n plus 1 dial q à la puissance k est égal. Mais tout simplement, كنحسب من k égale à 0 jusqu'à n dial q à la puissance k. اشنو بقى ليا؟ بقى لي n plus 1. ها هي plus q à la puissance n plus 1. tout simplement. Allez-y. هذا هو هذا. إذا شحال كيساوي لي هذا؟ كيساوي لي هادشي كامل. إذا نعوض التعويض. Pardon, allez نعوض. Il y a 1 moins q, il y a 1 moins q à la puissance n plus 1 plus q
q à la puissance n plus 1. Donc هنا ندير توحيد المقامات. rendre le même dénominateur. Voilà. Le dénominateur اللي عندي هو 1 moins q. هيا 1 moins q. تولي عندي هنا 1 moins q à la puissance n plus 1 plus 1 moins q à la facteur de q plus 1. صافي نحاول نشرحها بكل بساطة. 1 moins q 1 moins q à la puissance n plus 1 plus q à la puissance n plus 1 moins q. هنا عندنا la puissance 1. إذا عندي ميم باز غادي نحتفظ نحتفظ بالميم باز اللي هو q وغادي نجمع ليكسبوزون n plus 1 plus 1 هي n plus 2. كنلاحظ أن هاد سون أوبوزي مشاو. كنحصل في الأخير فوالا هي 1 moins q à la puissance n plus 2 على 1 moins q اللي هي فان دي بروف. متفقين؟ دونك دابخي لو برانسيب دو ريكيرونس هداكشي اللي سولونا عليه راه صحيح. كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان بالنسبه لو سامبول ديال السوماسيون وما نخليوش فيه ادنى مشكل، وغندوز مباشره لو سامبول ديال برودوي. فوالا بالنسبه لهذا السامبول هذا هو تري سامبل بحالو بحال السوماسيون، غير هذاك بالنسبه لسيغما كنديروها بالنسبه للجمع، وهذا كنديرو بالنسبه للبرودوي يعني الضرب بكل بساطه. يعني دو لا ميم مانيير فوالا غناخدو فوالا هذا هو الرمز ديالو بحال غندير واحد بي. هذه الحال تا هو ندير عندو اي الون دو 1 جيسكا ان ديال واحد اكس. هنا عوض غندير الجمع غندير الضرب تو سامبلومون غادي نعوض. هنا اي فين كتنتمي ليا يعني كتنطلق من 1 2 3 4 حتى ان دو لا مانيير. اذا يكفي ان ندير هنا ما بين عناصر اش الجدد. غادي نعوض المره الاولى بواش بواحد ولا عندي اكس انديس 1، المره الثانيه اكس انديس 2 جيسكا اكس انديس ان سامبلومون. متفقين؟ هنايا بالنسبه لهادو سامبول كاين ليا كندير لو برودوي اونتر لي فاريابل. ونفس الطريقه بالنسبه لهاد الاي هذا حتى هو راه فاريابل ميغريت، بمعنى نقدر نعوض هنايا مثلا بالجي، ندير هنايا جي، ندير هنا مثلا جي تو سامبلومون، ندير كا، ندير اللي بغيت ماشي مشكل. متفقين؟ لانه كيسابيل دي فاريابل ميغريت، كاين بغيت تستعملهم اي فاريابل بغيتي خدم به. نعطو دي زيكزامبل. فوالا بالنسبه لي زيكزامبل مثلا مثلا برودوي دو اي الون دو 1 جيسكا مثلا 3 ديال واحد اي تو سامبلومون نعوض به 1 فوا 2 فوا 3 تو سامبلومون. كنعوض المره الاولى بواحد، المره الثانيه بجوج، المره الثالثه بثلاثه، هذيك تساوي شحال 6. دوز مباشره لي ريغل دو كالكول بالنسبه لهادو السامبول هذا اللي غادي نعطيكم داكشي اللي غادي تستعملوه بشكل جيد. فوالا بالنسبه للريغل الاولى ما نعطيكمش بزاف، نعطيكم غير دو ريغل. فوالا بالنسبه للريغل الاولى لا ريغل دو كالكول، لا ريغل دو كالكول. خذوا من عندي هاد الاولى بعدا. انا لو برودوي ديال اي الون دو 1 جيسكا ان ديال واحد اكس اي ملتيبلي بار لو برودوي ديال اي الون دو 1 جيسكا ان ديال واحد يكغيك اي، عندي الحق نجمعهم تحت برودوي واحد اللي هو اي الون دو 1 جيسكا ان ديال اكس اي فوا يكغيك تو سامبل. عندي الحق نطبق القاعده هذه. نشوفوا يعني الريغل الثانيه اللي كنستعمل بزاف في الريكيرونس. فوالا برودوي ديال اي الون دو 1 جيسكا ان بلس 1 ديال واحد اكس اي تو سامبلومون هي البرودوي. غندير لو برودوي الون دو 1 جيسكا ان ديال اكس اي بطبيعة الحال باقي ليا ان بلس 1 فوا اكس انديس ان بلس 1. سي تري امبورطون بالنسبه للريكيرونس، خاصكم هذه تضبطوها مزيان. متفقين؟ اذا نكتفي بهذا القدر هذا ونعطي غير اكزومبل باش نحبس هنايا.
اكزومبل بسيط اكزومبل على هاد ديغني ريغل اكزومبل. مثلا عطونا مثلا لا سوماسيون الون دو 1 جيسكا ان بلس 1 ديال واحد اي او كاري. تو سامبلومون غندير لا سوماسيون ديالي الون دو 1 جيسكا ان ديال اي او كاري ملتيبلي بار اش باقي لي ان بلس 1، اذا هي ان بلس 1 لو تو او كاري. كلير؟ كنتمنى تكون وضحت لكم الفكره مزيان هنايا. فوالا دو لا ميم مانيير كيما درنا بالنسبه للصوم نقدروا نديرو بالنسبه لو برودوي. هنايا غنديرو عفوا هنا نديرو لو برودوي نفس الطريقه هنا البرودوي عفوا. فوالا لو برودوي الون دو 1 جيسكا ان ديال اي او كاري ملتيبلي بار ان بلس 1 لو تو او كاري. فاصل. اذا نكتفي بهذا القدر هذا، ونتمنى تكونوا استفدتوا مزيان بالنسبه لهذا الفيديو، وكنقول لكم الله يسر لكم الامور بالتوفيق ان شاء الله بحول الله، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.